السلام عليكم وبركاته. واخيرا لقينا شي واحد في المغرب اللي بين قوسين ضربته النفس على الاثمنه اللي كاينه في اديداس، رغم ان الهدف كان هدف، ماشي كان الهدف هو يكلاشي اديداس اكثر ما كان الهدف هو انه المهم يطلع القناة ولا سميتو، ولكن المهم على الاقل شي واحد هضر على اديداس. شوفوا شنو كيقول هذا السيد هذا. 1760 درهم، 4140 درهم. سمعت بلي اديداس دايرة تخفيض اليوم في الملابس ديالها، وقلت علاش ما ندير زيارة ونشوفوا الا كاينه شي ملابس اللي في اثمنه اللي مناسبة لجميع الناس انهم يمشيو ويتقداو منها. ولكن ملي وصلت ودخلت جاتني الصدمه، الاثمنه اللي لقيت في الاديداس اثمنه خياليه. يعني ما قال هادشي، واخا هادشي مسائل كامله، ما قال والو، يعني ما عادي. حنا ما كتكلاشيش الاديداس، تكلاشيها وملي تجيب لها اثمنه ديال برا وتجيب لها اثمنه ديالها. وكاينين شي وحدين اللي ما عرفتش، شي وحدين من السين اللي قالوا لي الديوانه كيخلصوا 300%، كلشي. شي وحدين اللي ما عندهم علاقة اصلا، ما عمرو دخل في المسائل ديال الديوانه. بغينا شي واحد اللي من اديداس يخرج يقول لك هذيك الاثمنه غاليه. علاش؟ حيت بعد الفيديو هذا، انا درت فيديو، راه الفيديو صيفطوا لي واحد الدري، اما راه الفيديو راه درتو شي يومين و3 ايام دابا. اديداس وليت كنحشم ندير من اديداس. وهاد السلعة اللي شفتوها منها ونيت واحد السبرديله ديال الجري Adizero، نفسها هنا دايرة 125، في المغرب دايرة 3000 وشي حاجه. هنا دايرة 125، في المغرب دايرة 3300 دولار، يعني فوق ال double، يعني ممكن triple. سمعوا اش كيقول، سمعوا اش كيقول، سمعوا الاثمنه كي دايره. هذه راه صعيب باش انه يمشي ويتقدى ويشري من هاد الحوايج. فتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. يعني كيبقى الهدف ديال صحاب الفيديوهات كاملين، كنقول بين قوسين، واخا لا يعلم الغيب الا الله سبحانه وتعالى ولا يعلم خائنة الاعين، ولكن كيبان بانه الهدف ماشي هو كلاشي اديداس، هو هدف، لانه باش المحتوى ديالو كيهضر في اي موضوع، اي موضوع كيهضر فيه، ممكن يجيب لك اي موضوع، ولكن ما عليناش. المهم على الاقل كيما بغات تكون النوايا، المهم هضر على اديداس. وانا اللي غادي نزيد ماشي غنقول فضح اديداس، انه الاثمنه اللي حاطاهم، اقسم بالله العلي العظيم ما عندها علاقة بالمواطن المغربي، ما عندهاش علاقة بالمواطن المغربي. انا قلتها وكنت سباق، كنت اول واحد كيهضر على هذا الموضوع ديال اديداس، وديما كنكلاشيهم. بغيت شي واحد يخرج من اديداس ويفسر لينا علاش الاثمنه غاليه، ما بداش يقولنا الضرائب، لان امريكا هنا كيخلصوا الضرائب، هنا صحاب سميتو او اللي مدخل اديداس كيخلص ضرائب، كيخلص الكرا بالدولار، كيخلص الماء بالدولار، الضوء بالدولار، ال heat بالدولار او السخونيه بالدولار، البروديه بالدولار. انا نهضر معكم يعني في واحد يعني بالمستوى اللي يفهموا كلشي. كيخلصوا الخدام بالدولار، الكرا بالدولار، كلشي بالدولار. المغرب باش كيخلص؟ كيخلص بالدرهم. يعني انا الخدام اقل ما كيتخلص 15 16 دولار الساعه، وكيكونوا بزاف، ما كيكونش واحد. تسمعوا الاثمنه كي دايره، ماشي غير اثمنه خياليه، هذه راه ما عندها علاقة بالمواطن. ومن غادي الفيديو الاخر، الفيديو الثاني اللي هو اللي فيه الاثمنه ديال هنا. اللي خيالية واللي ما غطيحش لكم على البال. فمثلا هاد الجاكيت اللي اديداس، شوف معايا الثمن ديالها 1850 درهم. 1850 درهم. الجاكيت ب 1850 درهم. هاد السبادري هادي 2790 درهم. زيد. 4000 درهم. السبرديله ب 3000 درهم. هاد السبادري هادي. باينة انسان ما كيعرفش، ولكن انسان معذور ما كيعرفش، ماشي مشكل. هذيك دايرة عندنا 100 وزيادة 125. هادي راه صدمتني، 4000 درهم. اما بالنسبة لواحد التيشورت ديال المان يونايتد راه السلامه، خليكم معايا تشوفوا. هو كاين qualité، ماشي ما كاينش qualité. لا باين اخويا ما كتعرفش ال qualité وداك الشيء. انا هضر في الموضوع وصافي، ال qualité وداك الشيء خلي الناس اللي كيعرفوا. خليك 1700 زيد. 1760 درهم. اثمنه ماشي خياليه، ما عليناش. الاثمنه راه يعني ماشي غير الهربه، الاثمنه راه اكثر من الهربه. وغادي تشوفوا الفيديو الثاني اللي كنحطوه بوحدو، ولكن غادي. ندمجوا مع هذا الفيديو هذا باش نقولوا الاديداس حشومه، المواطن المغربي ما عندوش، وزدتو كتزيدوا عليه نتوما. شحال من واحد يقول لي وهذا راه المول، راه ماشي ال outlet. هذا هذيك السلعة اللي كتشوفوها سلعه surtout هذوك السبرديلات كاينه عندنا هنا في ال outlet. مابقاش انسان ما يدخلش عندي ويبدا يدافع. الا ما كنتيش كتعرف في السلعة وتعرف هادشي ديال الخبايا ديال الضرائب وداكشي، مستعد انني نوريك ونعلمك، ماشي مشكلة. مستعد اخويا نوريك، ماشي مشكل، حيت déjà عندنا هادشي ديال الضرائب وعارفين هاد المسائل هادي. ومن عادتي ومن طبيعتي انني كنسول الناس اللي في هاد ال domaine هذا، الضرائب وكلشي. لا المغرب هربان علينا، المغرب هربان. انا مغربي والمغرب هربان علينا في الاثمنه اللي ما عندها علاقة بالمواطن. نخليكم مع الفيديو الثاني. السلام ورحمة الله وبركاته. اديداس 60%. ندخلوا نشوفوا حنا كاينين في اديداس. شفتوا ها هي اديداس. وعاد منيت كاين واحد ال gold member اللي كنتي member معاهم كيحيدوك $30 على كل $150، دايرة 500 درهم، هذه $100 500 درهم. انا نقول لكم بالدرهم باش ناقصه، يعني باش كتشريها 3400 3500 6500 7000 ريال، 7000 ريال، 8000 ريال، 8000 ريال، 400 درهم. ستان سميث لا هاد الزرقاء والخضراء ولا هذيك الخضراء 500 درهم. سوبر ستار 500 درهم. كوداس 500 درهم. كوداس 500 درهم. هذا راه كندير ليه 100، داروا ليه $100، داروا ليه 5، راهي 50%. هذا 500 درهم، 400 درهم. ما كنبيعش هادشي الاخوان، انا كنوريكم. 400 درهم ديال الرجال هذا، خلون ديال العائلة وكاين ديال الرجال هذا. هذا بريداتور هذا ديال 150، النص ديال 75، 75 الف فرانك. 450 درهم، 600 درهم، 8400، 500 درهم. basket 600 درهم. DON DON معروف ديال ال basket ديال من هادي. ديرامو 10 400 درهم. كان وصلت ديرامو 10 كان وصلت حتى $27، دابا طلعت شوية 8000 ريال. ديرامو 10 في الابيض، ديرامو 10 في هذا اللون. ديرامو SL 400 درهم، ديرامو SL 400 درهم. سبرديله عادية 7000 ريال. عقلتوا على هاد ادي زيرو SL في داك اللون اللي خدينا حنا 35، هنا دايرين لها $60، 600 درهم. الصفر واعرة. هاد النوع ديال ادي زيرو RS 5 دايرة 500 درهم. هادي دايرة 500 درهم، هادي دايرة 500 درهم، هادي دايرة 500 درهم. الناس هنا كيديروا الاثمنه. هادي دايرة 700 درهم الا واحد. هادي ادي زيرو اديوس برو 3 yes ma'am دايرة $125. هادي غادي اللي غالية ولكن راه واعرة باقا نفس الثمن ديالها. ادي زيرو برو 3 واعرة هادي $125، 25000 ريال. الالترا بوست 23 95، هادي ب $95. التحتانيه هادي دايرين ليها 149، طلعوها شوية. هاد الصفرا واعرة 23، 23 كيقولوا لها light هي 23، ولكن الاخرين دايرين ليهم بحال مثلا هادي دايرة 800 درهم. هادي ادي ستار اس، ادي ستار CS 2 800 درهم. ها هي هادي 700 درهم. هادي $100. كان وصل حتى 90، وصل حتى 90. غادي نقصوا منها دابا، داروا لها هكا غادي يديروا لها $50 المرة الجاية، غادي يديروا لها نص الثمن. اخر اللي كاين في ساوث كارولينا قريب ينقصوا من هادشي، هما دايرين لهم 1000 درهم. 1000 درهم. شوف هادي ان شاء الله انا ناخذ هادي الاولى اللي خرجت. شوف كي دايرة الديرة، ديما كنقول السلعة ملي كتكون copie راه كتكون باينة. كيقول لك باش كتعرفوا محمد ال copie. شوف السلعة ديال 2023 كي دايرة، هذيك الالترا بوست لايت 2023 كي دايرة، لا حطيتيها شوف كي كدايره، شوف كي دايرة، شوف طالعه من هنا. وطالعه من هنا. يعني ما تجيبهاش ليا plat وتقول لي اصليه، واخا تكون عندها واخا تكون عندها ها. اما الحوايج راه 20، هذاك القبيات ب 200 درهم، قبيات 200 درهم، قبيات 200 درهم، الصفرة 200 درهم، كلشي 200 درهم، 200 درهم قبيات، سواء كان قبيات 200 درهم، 200 درهم من عند اديداس. شتو اديداس؟ يلا السلام عليكم وبركاته.